Hello، نتمنى تكونوا بخير. اليوم لقيتونا في ديسلدورف، نمشيو شنو سميت ديك البلاصه؟ كاين واحد البلاصة هنايا مغرب كيديروا فيها، كيبيعوا فيها داكشي ديال العرب المغاربة وداكشي ديال العرب وداكشي. المهم هذه بدات كتبان عاوتاني، كتقول لك عرفتي شنو غنقول لكم؟ واحد الحاجة كتبان معايا في الفيديو، من ملي كنقول لها راه غنحطك فيها هي تقول ما تحطينيش ما تحطينيش، انا ما بغيتش نبان ما بغيتش نبان. نقول لها ولاش كتباني لي في الفيديو؟ ما فين بقى يقطع انايا راس على قدو راسك. صافي، يا اما بغيتي تباني باني، يا اما ما تبانيش معايا في الفيديو من الاول من الاساس باش ما نحطكش اختي تباني في الكسكاس. المهم اش قلت لكم، غادي نمشيو بلاصة، واحد البلاصة هنايا عربيه، غادي نمشيو تما ندورو، نشوفوا. اول حاجة بعدا غادي نمشيو نفطروا. قالت لي اختي، قالت لي راه كاينه واحد البلاصة هنايا كيديروا فيها الحرشه والمسمن واتاي داكشي بحال ديال المغرب، وانا مشهيت داكشي. قلنا علاش لا ما نمشيو. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. donc غادي نمشيو وغنشوفوا هادشي اللي كاين، وغادي ندوركم شوية في هاد المحلات العربية الا كانت شي حاجة نيت، حيت خصني شي لعيبات باش احنا جينا الحسيمه، حسيمه ماركت. هذا وقيلا هو الشارع ديال اللي كاين فيه العرب، حيت سمعت المامونيه، قهوة المامونيه. غيزنا قطعات وخلاتني نمشي. بعدا هنايا جينا كنسمع غير العربيه. اجي لهنا، فين غادي انت؟ اجي انت، وانا كنبغيش نضحك. شوفوا ليا مخبزه وحلويات الاناناس الاندلس، الاناناس. ويلي، هذا وين غنفطروا عندو؟ انا فين غنفطروا؟ انت فطور مغربي، مسمن، خبز، عصائر، باش بغيت، النخيل. ما حنايا في المغرب، لا تستغرب، ماشي في المانيا. خبز الباكيت، كلشي كاين، بسطيله. كاب غزال. Ja, klar. خدينا فطور ديال الاندلس، هذا داير 14 اورو 59، وهذا تا خدينا بحال بحال. طوني كوموندينا شحال توحشنا، كاين كلشي هنايا، شي ديال المغاربة عيشه. يعني معايا دوز معايا deuxième jour، واخا deuxième jour هذا صافي سالا اصلا، ما صورتش لكم بزاف صراحه. يلا تفكرت انا طلعت معايا، ويلي ويلي نسيت انا راسي راني كنفلوغي، كنضحك معاكم. donc لقيتونا غادي نمشيو ناكلو واحد، نمشيو ناكلو في واحد البلاصة، كنت غادي نبارطاجيها معاكم حيت عندهم واحد الشاورما، واحد الشاورما فنه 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 بنينه. ما عرفتش عرفتي ما حيت فاش كنت في هنغاري كنت كنمشي كناكل شاورما بعض الخطرات ولا döner ولا شي حاجة، كان داكشي ماشي شي حاجة. mais هذا عندهم döner واعر، ماشي döner، عندهم شاورما زوينة. انا غادي نحاول نبارطاجي معاكم ملي غادي نكوموندي. donc voilà هادشي اللي بغيت نقول لكم. المهم غادي دوز معايا، دوزت معايا déjà البارح ملي ديالي. donc voilà هادشي اللي كاين. so voilà شوفوا واحد الشميشه كيفاش دايرة، غادي ندور عليكم ودوزوا معايا واحد 3 ايام من حياتي في المانيا. so yeah شوف. I wanted to know them. You know, because جينا تخيلوا معايا لقينا ساد كيديروا كيقادوا في ال restaurant ديالهم صراحة، ولكن غادي نبارطاجيه معكم من بعد حيت هذا it's must انه واعر داكشي. دابا خصنا نمشي نشوفوا فين غادي نمشيو ناكلو، عرفتي فين الموت ديال الجوع. شوفوا المانيا، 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 الحقيقة، حقيقة المانيا. شوفوا الزبل حاشاكم، هاد الشارع هذا دايرين فيه ما بغاو. Girl, you got me down so bad. I can't say enough. She pull up with that new thing. Please don't fall in love, 'cause I think of you all day. Yeah, I was running through my brain. Can't be nothing. 'Cause I just know you got me thinking about forever. Got a crush, crush, crush on you. I just wanna be دويره اخيرة مع غيزان اختي المانيا نيتو، كنديرو نيتو، جبنا نيتو، جبنا جينا كلينا بيتزا. now. كنقولوا الوداع اختي. هادشي. قولي الوداع وجيبوني اللاتو بحال قلتي كارفور المغرب. كارفور. اخر مرة غادي ندور في كارفور. صافي، غتقول bye bye لالمانيا. شوف سبحان الله، دابا يلاه جيت لالمانيا وهي غتمشي لالمانيا، يعني شي عالم. متعرفوش سميتو، سبحان الله الوقت شنو كتجيب. انا غادي يلاه جيت لالمانيا، مؤخرا هي غتمشي ترجع للمغرب. تخيلوا معايا، قلت لهم صافي بقاش بغات تعيش في المانيا، طلعت لها في الراس وكترجع للمغرب. شنو كاين؟ بحال شي حاجة بدل عرفتي مع البرد ما يمكنش. شي خلينا بقلاوه غادي نبارطاجي معاكم نوريها لكم في الدار ملي نمشيو. نمشي لكاين فوق يا باك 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 باك. ايوا. You seen that I'm crazy. I need to go to a doctor. Your food, Chisan. ما كلتي. دابا انا هادي. Your food. دابا انا هادي. This is Chisan, this is Ersan, this is me. ويلا we're gonna miss the bus. No. No, it's If there is queue, I will just leave it there. I'm not buying. انا دخلنا الدار. المهم غادي نبارطاجي معكم شنو خديت. صراحة خدينا الباكلاوه قبيلة قلت عليكم. المهم الدورة ما عادش كيبين هنايا، كيبين ما كايناش. مشينا كنا بغينا كنتسناو فواحد الكرسي، وصلنا ومشينا DHL. صراحة عندنا مشكل، ما وصلناش. هادي c'est la deuxième fois اللي درنا لهم complain، ولكن ما عرفتش كاين شي مشكل. لما داروا لينا بانه راه صافي ديليفيرا، ولكن راه ما كاين والو. فصافي خلينا داكشي حتى نعاودو نشوفو معاهم شنو المشكل بالضبط، يعاودو يصيفطوا لنا فلوسنا ولا شي حاجه. ما مكتبش لينا هاد الكرسي. انا غادي نبارطاجي معاكم غير شنو خديت في كنت قلت لكم خدينا قبيلة الباكلاوه وتبغيت نبارطاجيها معاكم. صراحة انا باقي ما دقتهاش، راجلي واختي ذاقوها ولكن انا باقي ما دقتهاش. المهم خديناها من واحد المحل تركي، صراحة هو supermarché تركي. Voilà، donc هي هادي. غادي نحاول اني ندور لكم كاميرا نوريها لكم ونقول لكم الثمن ديالها بشحال. المهم عرفتي مدويش عليا، انا سخفانه، عييت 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 عييت. بغيت ندوق معكم هاد الباكلاوه دابا نشوفها كي دايرة. صراحة حنا بغينا نديرو قهوة وناكلوها وعاد باش نجلسو، ولكن غادي نبارطاجيها معكم ندورها لكم. Voilà، donc هذه هي الباكلاوه اللي خدينا. صراحة كتبان فيها fraîche. خدينا نص كيلو ب 10 اورو تقريبا، 100 درهم مغربيه. Donc voilà، هذه هي. المهم بالنسبة للناس اللي كيحماقوا على الباكلاوه، راه ثاني بحالي بحالكم كنحماقوا نسطع عليها. هذه ديال pistache، donc غادي ندوقها. المهم باينة فيها حلوه. قبيلة مشينا كلينا بيتزا، صورت لكم. المهم راه كندوز معايا نص نهار اليوم دوزت معايا غير نص نهار. قبيلة كنت بغيت نقول لكم راه كنا مشينا لبلاصه ديال الشاورما، هي الاولى بغينا ناكلو فيها. تخيلوا معايا، اختي قالت لي انا حاسه غادي يكونوا سادين. قلت لها لا ما تقوليهاش، قلت لها حيت عندهم احسن شاورما وبغينا زعما قبل ما تمشي للمغرب بغيت زعما تمشي تذوقي هاد شوية كي دايرة. صح سبحان الله العظيم، قلت لها كنا قلتي شي حاجة اخرى طرا زعما شي حاجة زوينه. لا مشينا سبحان الله حنا لقيناهم غادي يديروا construction، غادي يعاودوا كلشي من الاول، فما قدرناش. المهم صافي دقنا مشينا كنا في بيتزا. المهم بلاصة حتى تما عند البيتزا عندهم بلاصة زوين، عندهم داكشي زوين صراحه. Voilà، donc بسم الله غادي ندوقوها شوفوا كي دايرة. صراحة fraîche. نعم، voilà، كنموت على شي حاجة سميتها الحلاوه، حلاوة كيما حلاوه. المهم نمشيو نصاوب كافي ونجلسو ناكلو الحليوه ديالنا ونتلاقاو غدا vlog اخر في نفس الفيديو. غدوزو معايا كي قلت لكم 3 ايام، فتقبلوا عليا نتلاقاو غدا في فيديو. يلا bye bye. You're talking, I talk to you. Donc لقيتوني جيت واحد البلاصة هنا زوينه، غادي نبارطاجيها معكم ومن بعد بغيت نمشي المول. صراحة اول مرة غادي نمشي للمول هنايا في المانيا، وقررنا نمشيو هذيك المول ديال اوبرهاوزن، حيت انا بالنسبة للناس اللي باقيين كيسولوني في les commentaires فين ساكنه، اين بلاصة انا ساكنه، في مولهايم ان دي رور، قريبه لدوسلدورف، تقريبا شي 40 دقيقة 50 دقيقة هكا بالبوس، والطوموبيل راها قريبه بزاف. Donc voilà، هادشي اللي كاين. فانا غادي ندورو هنايا شويه، غادي نبارطاجي معكم البلاصة كيفاش دايره. بالنسبة للناس اللي عايشين في المانيا راه فاهمين الجو كيفاش داير. عرفتي راه ما فهمتش، البارح كان شوية الشمس، اليوم عاوتاني شوية البرد، وكاينه غير شوية ديال الشميشه، فكتلف ما كتعرف ما تلبس وكتخاف يضربك البرد. المهم بالنسبة للناس اللي ولاد المانيا واللي عايشين هنا راه عارفين هذا المشكل اللي عندنا هنايا. So voilà، غادي ندور لكم الكاميرا تشوفوا الاجواء كيفاش دايره. صراحة الجو زوين، واخا كاين شوية البرد ولكن الجو زوين. انا Girl, you got me down so bad. I can't say enough. She pull up with that new thing. Please don't fall in love, 'cause I think of you all day. Yeah, I was running through my brain. Can't be nothing. 'Cause I just know you got me thinking about forever. Got a crush, crush, crush on you. I just wanna be your only. عرفتي، جالسين كنتمشاو انا وراجلي وقال لي صراحة توحشنا بودابست، حيت المهم صراحة خساره، كان خاصني ن supprimer كاع les vidéos ديالي اللي فاش كنت في هنغاريا. Yeah, it's not the same, yeah. قال لك حيت في هنغاريا. المهم ان شاء الله باذن الله نقدر نعاودو نمشيو ليها، نضربوا دويره تما وندير لكم des vlogs اخرين جداد بالنسبة للناس اللي باقي، الناس اللي ما شافونيش، ما كانوش متبعيني قبل. عرفتي اش غنقول لكم؟ عرفتي جا هنايا قال لي حيت وحشنا ديك المنظر ديك، حيت بودابست صراحة كانت زوينة في المناظر وكان كاين بزاف ديال البلايص فين تقدروا تمشيو وتخرجوا تدوروا وتجلسوا. وهنايا جينا لهاد le lac هذا اللي وريتكم دابا في الفيديو. قال لي توحشت بودابست وجاني كتشبه لها شوية كيكا، كاين واخا هي لا علاقة ولكن المهم ça va بين وبين. حيت اش غنقول لكم، بالنسبة للناس اللي هنا كاينين في المانيا راه غيقولوا لي، please قولوا لي في les commentaires واش كاينين شي بلايص زوينين اللي يستاهلوا انه تمشي ليهم، تدور فيهم، كيكونوا قراب شوية لدوسلدورف. قولوها لي في les commentaires باش انا نمشي نتا نضرب دويره تما، حيت قلت لكم انا باقا جديده، يلا كنكتشف المانيا. Alors حنا وصلنا لاوبرهاوزن، المول اللي قلت لكم غادي نجيو ليه. قال لي راجي هذا، قال لك واقيلا اكبر مول كاين في المانيا. المهم ماشي اللي قرا عليه ولكن باقي قال لك مع il est pas sûr. المهم ما عرفناش. بالنسبة للناس اللي عايشين في اوبرهاوزن قولوا لينا، صحوا لينا المعلومه. فجينا لهذا المول هذا، غادي نضرب دويره، بغيت ناخذ شي حاجه، غادي نشوف واش كاينه عندهم ولا لا. Largest shopping mall in Germany. اكبر واحد زعما في ال shopping mall في Germany، في المانيا، in Germany. In Germany. في المانيا كاملة قال لك زعما the largest one in Germany. So yeah, let's go. دابا غادي نمشيو ندورو شوية في المول وغادي ن partager معكم الدويره هنا في المول. انا اول مرة غادي نجي المول كي قلت لكم في المانيا، so stay tuned. 오늘따라 모든 게 지겨운 것만 같아. 저기 지나가는 사람들 같은 표정들 짓고 있잖아. 의미 없이 흘러가네. 이 하루엔 네가 필요해. 어디로든 떠나볼까? 저기 노을진 길을 따라. 설레는 마음 가득 안고서 아무런 생각도 하지 말고 저 깊은 곳으로 뛰어들어 볼까? 아주 잠시 눈을 감고 하나 둘 숨을 머금고 붉게 물든 이 거리를 짓는 맘 가는 대로 훌쩍 다른 vibe 조금씩 다가오는 밤을 따라 맘 가는 대로 Let's ride. 발길 닿는 대로 try. 여긴 random vibe 끝없는 이 밤 위로 fly high. 아무 걱정 말고 let's dive. انا ما لقيت والو، راجلي اللي خدا هاد جوج سراول، غادي نبقاو ناخذوهم. جينا men section، ندور في المول. عرفتي المول شحال كبير؟ ما يمكنش تخيلوا شحال قداش كبير، ما نقدرش نصور لكم كلشي mais vraiment كبير بزاف. عرفتي كاينين كاع les brands. غادي نحاول ن partager معكم still، نصور لكم vite fait حيت خصنا نمشيو للدار. صافي عينا بركه، تقدر راجلي شي لعيبات و صافي. انا ما خديت والو صراحه، تنبعد نتقطع عاوتاني حتى شي نهار ونجي سميتو نشوف شي حاجة ليا انا. صافي هادشي اللي كاين. كنت بغيت ناخذ des sandales، الساعة جاني بحال باقي الحال على les sandales، ملي كنت بغيت زعما جيت على قبل باش ناخذهم، صافي وبدلت رايي. كاين هذه القطعة ديال الخبز دايرة 30 اورو. خاصنا ال blender صراحه، هادو هما les prix ديالهم. La marque Tefal صراحة كتعجبني la marque Tefal، فيها كتجيني احسن marque، ما عرفتش. Baby baby، خاصنا قهوه، ها la machine ديال الكافي، ولكن je pense pas غناخذوها دابا، خصنا مازال نقلبوا عاوتاني في شي بلايص اخرين. حيت بانوا ليا ماشي شي حاجه و le prix ديالهم ça va، غاليين شويه، donc yeah. 너와 나의 paradise. 속도 높여 계속 가야 해. 이 설레임이 사라지기 전에 저 멀리 떠나볼까? 발끝이 닿는 곳에. هذه هي اللي بغيت باش نبدا ندير لكم فيديوهات، les vlogs. شكرا. كاينه هذه حتى هي كتو كاميرا، mais je pense هذه اللي بغيت ناخذ. كنتسنى تجيني cadeau من عند راجلي العزيز. من عندك نشوف. 가는 대로 훌쩍 다른 vibe. 조금씩 다가오는 밤을 따라 맘 가는 대로 Let's ride. 발길 닿는 대로 try. 여기 rhythm vibe. 끝없는 이 밤 위로 fly high. 아무 걱정 말고 let's fly. 이 밤을 향해 rhythm vibe. Come on. 둘만 아는 곳으로 너와 나의 paradise. 지금 우리의 맘 이대로. Alors شريت هذا، راه وريته لكم قبيلة في المحل فاش كنت تمايا. هذا organizer ديال تحط فيه الماسكارا، نحط فيه داك ديال سميتو les pinceaux ديال الماكياج وداكشي كامل. صراحة زوين، ومهم تدور بحال هكا، donc مزيانه. le prix ديالها خديتها بشي، شنو هو le prix؟ ها هو 70 درهم تقريبا، donc 6.99 اورو، 70 درهم. وخديت هادو ديال الوجه، راكم عارفينو ديال، المهم راكم عارفين شنو هو. donc هذا ديال Shapers داير بشي 5.99 اورو، نقولو تقريبا حتى هي 60 درهم. Donc voilà، هادو هما les achats اللي خديت من هذاك المحل اللي وريتكم قبيله. So that's it.